بهاليوم هذا العلي حي مرضعه وحيدره، نصب البار ولي والميت والحيدره، وصل ولاية العلي طه الحكي حيدره، قال اللي بقلبه هوى الرب الجلاله ولي، خل يلتزم بالفتى هذا من بعدي، ولي طلق الدنيا وزمخ يا دنيا عني، ولي ما بين النجوم حيدر بالخلايق بدر، ليل ومطرز ذهب مصيوخ كله بدر، معروف يا ابا الحسن تشهد لوقفت بدر، امضى من السيوف وابشط من نصلها وحد، من قبل الارحام بالذر للجلاله وحد، صلاة الحيدرة تشهد بدرها، وحد الما يؤمن بكل هذن بشعارنا خندقه، ونشلب بياخته ونجره من خندقه، عمر بن ود من هتف يوم العبر خندقه، ويقول ماكو زلم فيها الجمع خيبره، يا اتصدى ووقف في رقبته خيبره، وياهو اللي مرحب شطر ياهو القلع خيبره، الباب سوى جسر عبره وعلي صفين، كل الخلايق علي بالمعجزه صفا، محتاج اسولف بعد واشرح حرب صفين كرار شنو وصفه بكل الشعر والجمل، رغم التآمر بقى والأمة والجمل، والله لوم المرة، والله لوم المرة وحمارها والجمل، أمة محمد علت والحاد ظل حيدره. اللهم صل على محمد وآل محمد. طويل مولاي والله أنا بخدمتك، بس الموال طويل وراي برنامج. الما يؤمن بكل هذا بشعارنا خندقه، ونشلب بياخته ونجره من خندقه، عمر بن ود من هتف يوم العبر خندقه، ويقول ماكو زلم فيها الجمع خيبره، ياهو اتصدى ووقف في رقبته خيبره، وياهو اللي مرحب شطر ياهو القلع خيبره، الباب سوى جسر عبره وعلي صفين، كل الخلايق علي بالمعجزه صفا، محتاج اسولف بعد واشرح حرب صفين كرار شنو وصفه بكل الشعر والجمل، رغم التآمر بقى والأمة والجمل، والله لوم المرة، والله لوم المرة وحمارها والجمل، أمة محمد علت والحاد ظل حيدره. اللهم صل على محمد وآل محمد. الرسول الأكرم عليه صلوات الله يقول أدبني ربي فأحسن تأديبي. أديب الله محمد كامل التكوين، تلميذ الجلالة بمدرسة قدرة. أديب الله محمد كامل التكوين، تلميذ الجلالة بمدرسة قدرة. علي صلى الإله وأسر بي جبريل من مكة العظيمة القبة الصخرة، ابن خير الأمم ومشرف التاريخ، الأمين الصادق يسمونه من زغرة. منو غيرك تدل بحضرة الرحمن؟ منو غيرك تدل بحضرة الرحمن؟ سبحان الإله بقيمتك أدرى. نبو موسى طوى من كلم المعبود، اخلع نعل رجلك ربك يا أمره، شاقل للكرامة اللي بيك من يا نوع، ارتضى لكم انتعل وتلامس الحضرة. نبو موسى الطوى من كلم المعبود، اخلع نعل رجلك ربك يا أمره، شاقل الكرامة اللي بيك من يا نوع، ارتضى لك منتعل وتلامس الحضرة. وجبريل امتنع من وصل خط ممنوع، قال لك هذا حد وما رضى يعبره، وابو القاسم تدلى واقرب من القوس، وكأني الجلالة لامس الظهرة. اذن بس للدلالة رافقك جبريل، وانت اللي بعرج وبصايتك اسرك شف كل الحجب عن وجهك ودلاك، وسولف لك اسرار المسألة الخطرة، مسألة الإمامة، ومنه يحمي الدين، ومن اللي يبدي الخيانة ويتضح غدرة. وأجزم ما تردد. رحلة المعراج كلها تخص علي وفاطمة الزهراء. اللهم صل على محمد وآل محمد. أحسنت. جبريل امتنع من وصل خط ممنوع، قال لك هذا حد وما رضي عبره. وابو القاسم تدلى واقرب من القوس، وكأني الجلاله لامس الظهره. اذا بس للدلالة رافقك جبريل، وانت اللي بيعرج وبصايتك اسرى. كشف كل الحجب عن وجهك ودلاك، وسولف لك اسرار المسألة الخطرة، مسألة الامامة، ومنو يحمي الدين، ومن اللي يبدي الخيانة ويتضع غدره. واجزم ما تردد رحلة المعراج كلها تخص علي وفاطمة الزهرة، ولا قبلك نبي خص الاله بهاي. وصل للمنتهى وتفي بالسدرة، ربك بيك منقذ بشر لهالكون، ودلع لجيتك واكتملت البشرة. طفت نار المجوس بمولدك للدوم، ويوانا تشقق وانثلم. كسر الجبل يصدع ويخشع من القرآن، وحرف من هالذكر ما يحتمل صبره. وعلى صدره نزل مجمل كلام الله، وحمل هاي الأمانة وما رجف صدره. قلش وسع صدرك سيد ومولاي، وقبالك بحور تحولت قطرة. حمل ثقل الرسالة لجل هاي الناس، حتى تشق دربها الوادم الفقرة. لأن رادوا بذل الكل رقيق يعيش، والباطل يسود وينتشر عمره. وتأملت النداء بصبر يا مولاي، وأول ما أجاك بصورة الأقرع حولت البداوة بكل رباط الجاش إلى منجم رجال وفجر الثورة. اليوم أشكل حضرتك سيدي ومولاي، ظلم هذا الزمن يا والد الزهرة. علي عدوان دارت فاقت الأحزاب، وعلى يهود خيبر عادت الكرة، صهاينة الأرض من عند تطلب ثار، وعلى أطفال العراق تجرب الذرة. إذا بالقدس درة انكتل يا مولاي، أنا من الجوع فاقد 100,000 درة، أنا من الجوع فاقد 100,000 درة. صلوا على محمد.